وعشان تحس طعم الانجازات قوم يا جدع من الشبكه هات. 2-0 النادي الاهلي على شبيبه القبائل، والاهلي راكب و100 100. محمد الشناوي كان ليه راي اخر، احنا هنجيب جون في نفسينا نقيس مستوانا، نشوف دنيتنا ماشيه ازاي. تغييره مصطفى شوبير بمحمد الشناوي دي احلى تغييره من سنه 52 اتلعبت في كره القدم. الولا نزل 5 دقايق شال كورتين كانوا سهل جدا يدخلوا في محمد الشناوي ويخلي المباراه 2-2 ويرجعها 3-2 ويدي الامل من تاني. شكرا لياس رب على التغييره اللي كانت جايه من تحت الضرس، لكن هي حصلت. رجوع امام عاشور النهارده وكده بقى الافراح. الولا سالك قوي، الولا بيحط بشماله بتقلش بتروح قد كده برضه تخبط وتيجي لتريزيجيه وتنتهي قصه العشق الممنوع مع الار2. حط واحده الشوط الاولاني نموذج جت في العارضه، لكن النادي الاهلي بيوصل للدقيقه 75 وبيقع بدني. من حوالي شهرين كنا بنقع بعد الشوط الاولاني ما يخلص على طول في الدقيقه 45 50 تبص تلاقي اللعيبه وقعت كلها على وشها. النهارده وصلت للدقيقه 75 وهتوصل كمان للدقيقه 90 والاهلي راجع بقوه. ان انت تفوز على شبيبه القبائل 4-1 وانت مضيع 40 جون فده شيء جيد. ان انت تكسب اول 3 نقاط في المشوار الافريقي والاميره السمراء برضو ده شيء جيد، لان الفوز بيجيب فوز. النادي الاهلي محتاج الصبر، محتاج مهاجم، محتاج باك شمال، محتاج مدافع يكون قوي وقادر ان هو ياخد الفرقه ويشيلها ويطلع بالكوره مظبوط، لان في لخبطه كتير قوي في الثلث الاخير للنادي الاهلي من نص الملعب ومن الخط الدفاعي. دي المباراه رقم 8 مع ياس رب، ولكن اداء النادي الاهلي شكلا وموضوعا بيتحسن بشكل كويس. فشكرا لحضراتكم في الاخر ومبروك للنادي الاهلي. وما تنساش لو كنت اول مره تتفرج عليا تشترك في القناه يا عم، اشترك يا عم في القناه ودوس لايك، مالك في ايه ولا هخطفك. شكرا لحضراتكم.